الشيخ لا فكر ببطنه ومخباه، حذر عن العليا مع البير تحذير، اليسار ما رام العلا لا ترجاه، لو هو ولد شوخ تقود الطوابير. الله. تراه ما ينفعك لو كان تنخاه، اليسار تفكيره بجمع الدنانير، خلى البخيل اللي عشاه يتغداه يشيل مباتر، خلى البخيل اللي عشاه يتغداه، مالك ومال مصرر القرش تصرير، قل له لعله همزة مقيط ورشاه يرزق عن بعض العرب. رزق الطير عليك باللي ما تحسب عطاياه، اللي من امثاله مثل سالم الزير ومثل سلمان والله حلاياه، اللي تشوفه بوجهه الشر والخير، اللي انا خيته جاء كله من اقصاه، لو ان قدامه اجموع مزابير، اللي من افعاله يهابونها عداه تخاف منه وترتجيها المناعير، ابن الذي صف الجزيرة بيمناه فوق انضى ومعسكرات المسامير، والله خطة الشيخ بعده فرقاه عيد السمحين الوجيه المسافير، اللي صار همه وش غداله وش جاه، كثر الشحم تلقاه فوق الخنازير.